للمقرونة بالصوص بلانش. نعمل اسكالوب البصل نرحيه على الاخر والسكالوب نقصه جويد ونعمل معاه ثوم زاده مرحي وشويه كركم وشويه فلفل اكحل وشويه ملح وشويه زيت نحطهم في الفور نحطهم على الغاز يا ربي نطيبهم نزيدهم شويه ما نخليه كيما التختوخ هكا ونصمة المقرونة وبعد نحط فيها التختوخ هذاك كيما شفتوا وبعد نعمل لها بشاميل خفيف يعني شويه هكا بشاميل مغرفه شو اسمه مغرفه زبده مع مغرفه فرينه نخلطهم نزيدهم شويه الحليب ومن بعد نحطهم بشاميل عادي ونزيدو ريتو كي نزيد عليها البشاميل نحسها تجي مشخشخه اكثر من اللي تعملها جوست بالتختوخ هذاك وتزيد معاها كريم فريش ولا تزيد معاها جبن ولا لا هكا نحسها تجي ابان الحقيقه وبعد نحط على نزيدها على المقرونه وريت كي نزيد التختوخ ونزيد شو اسمه البشاميل هذوك نزيد نعاود نخليها تطيب شويه على الغاز دوبليش هكا شويه على الغاز ومن بعد نطفي عليه. المقرونه ريتو حطيت حكت الكريم فريش هذيك اما الحقيقه راهو الكريم ليكيد هذيك السايله صغير الباكو الصغير كيما باكو العصير هذاك يجي ابن من الحكه هذه كان ب750 بعد ردوه ب900 هذاك اما واحد بركه يكفيكم مع الصوص بشاميل هذاك يكفي يجي بنين بالكدا وشوفوا المقرونه كيفاش تجي مشخشخه ما شاء الله.